أملاخ بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا ونبيات كيو تزاربو أبزن دحروت معالفتات قنا بتوراس كله زقبرو بقون علم زفتقر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أبناي لاتين قداسي يزين بم نبابات قال أملاخ قدماي نباب كاب قبر هوريات معراف كلتي فقدي 14 كاب فقدي 22 كسع فقدي 33 شعو بيتروس مستوم 11 تنسيو دمصو عوابيلو كمزيلو تزاربهم أتم سب يهودان أب يروساليم تنبر كل خاتكمن اتزخونا نجر من تتفلطو تسنيلكم سمعوني أتم سب إسرائيل نزق عالزي سمعو كم تبع الخاتكم تفلطو إيسوس نازراوي بتا أملاخ أبو أما أكلكم زغبرو حيلن تأمراتن تأمرتن أملاخ زمسكرو له سبعي نبره نزي كم تمدو بمخري أملاخن زلالما فلطوتن زتوفي إيسوس بيدتهم حق زي بلوم سقلكم وون قتلكم وون موت حيزو خصنعو سلزي كالخا أملاخ كاب مأسر موت فتحو أتنسو داويتون بزعبو كمزي يبل نغزابيهر كا أب قدمي رئيو ألخو نصو بيماني سلوزولخا أينهو صنيه لبي تحقوسي لساني كا الالبلد سقاي بتسفاك تنبريا مخنياتو ننفسي أب سيول أي حد غانيخا نقدسان كا أب مقابر كبسبس أيتغتفونيخا نسخا من قد هيوت أفلت كاني مسايب مهلاو كادما حوس أزقي بانيخا أتما حواتنا أتري سابوتا زخونة داويت كم زموتن كم استقبرن مغابروخا كسعلومي أما أكلنا كم زلون الرقاقيس نبروكم اللخو امباركس نسو نبي سلازخونة أملاخ حادي كافري كرسو أبزفانو كقمت بمحلا سلز محلولو يفلت نبره نفسو أبسيول كم زي تترف سقاوخا مسباس كم زي رئي أقديم فريطخا بزعباتن ساي كرسوس تزاربه أملاخ نزي إيسوس زي أتنسي ويو نحنا كلاتنا خا نايز نجرزي مسخاخرينا حجي دما أبيمان أملاخ بخبري مستقمتي تسفا منفس قدسكا كاب أبو مستقبلي نتي نسخاتكم اتريئون اتسمعون زرلهم نسو أفسسو كالاي نباب كان مزمور داويت مزمور 16 كفقدي حادي كسع فقدي 11 وأملاخ أباخا وكلالكمو حلوني وغزابيهر نسخا بويتايقا بزيكاخا كالئ سناي يبلين أمدر زرلو قدسان كبرانيوم اتزعبي حاقو سيدما مساعتاتهم مخانيو وطوم ددحري كالوت أمالختي زغويو أبغزارو سمعات يوردو نايدم مسواتي كسوو خلو مساعتهم أي سفرنيه نامالختهم كا أي سجدنيه نسخا وغزابيهر كفلي رستين صواع دحنتين إخا نتبع جاز بس حني تصنعو نسخا إخا أباه زبل عجاب بس يحني أرز بقرستي بس يحني اتزمع داني غزابيهر أمسقنو أرلخو بليتكوا حلناي يمهرني إيو غزابيهر كل ساع مساي كم زخوني إفلتيه مساي سلا زخوني دما أينا وصنيه سلازي أنا حقوس إللكا إبلالخو كيف رهاكو دما كنبريه نسخانا أين مقابر دربيخا أيتغحد جننيخا قدسان كاونا مقابر كبسبس أيتغتفونيخا من قد حيوة تحبرني نسخا مساي سلازخوانكا حقو سالخو نزل عالمون باه يبلن الله سالساي نباب كاب قدامي ملخت بيتروس مراف حادي كافقدي 17 كسع فقدي 21 اتنسخاتكم أبصلوت أبو إلكم تصوعوه نفس وكفكا كم قبرو بزي أدلوه سلازفرد أبزبن قشنوتكم بفرحات نبرو كمي كابتي أبوتاتكم زورسكمو كنت زخوني هيوت بدمتي عابرن رخصتن زي بولو جنشل مالت بخبر دم إيسوس إيخم استعدكم منبر بتفاعي نجر ببرور وي بوركي كم زي كوني تفلطيكم نسو قدمي مفتار علم زت حريه أب مودعتا زمن جنا مئنتاكم زتقلصيو نسخاتكم أمنتكم من تسفاكم أب أملاخ من تكخون بتيكا موتات تنسؤو كبرون زهابو أملاخ أمنكم رابع نباب كونجيل لوقاس مراف 24
فقدي 13 كسع فقدي 35 نهو بتا معلتتيا كلته كابتوم دك مزامرتي كاب إيروساليم 11 كيلومتر زمرحقا إماهوس نابت بحال عدي يخودو نبرو نساتهم كا بتزخوني نجر كلون حد حدوم يزارروب نبرو نساتهم كزارروبون كمارو مرون كاللوخا إيسوس بعلو حوسيلو مساعتهم كخيد جمره كلاليو جنا عيكالون عيناتهم تصويرا سلزنبرا نسو دما أزي እናኸትኩም ንሓድ ሕድኩም ትዘራርብዎ ዘለኹም ነገር እንታይ ኢሉ ሓተቶም ንሳቶም ከዓ ጉህዮም ደው በሉ ሓደ ካብኣቶም ቆልዮጳስ ስሙ ድማ በዚ መዓልታት እዚኣተን ነዚ ኣብ ኢየሩሳሌም ዝኾነ ነገር ዘይትፈልጥሲ ንስኻ በይንኻዶ ጋሻ ኢኻ ኢሉ መለሰሉ ንሱ ከዓ እንታይ እዩ በሎም ንሳቶም ከምዚ ኢሎም መለሱሉ እዚ ናይ ኢየሱስ ናዝራዊ ነገር ኣብ ቅድሚ ኣምላኽን ኣብ ቅድሚ ኩሉ ህዝብን ብግብርን ብቓልን ብርቱዕን ዝነበረ ሰብኣይ ሊቃነ ካህናትን ሹማምንትን ናብ ሞት ፍርዲ ኣሕሊፎም ከም ዝሃብዎን ከም ዝቐተልዎን ንሕና ግን እቲ ናይ እስራኤል ከድሕን ዘለዎ ንሱ ኢልና ተስፋ ንገብር ነበርና ምስ እዚ ኩሉ ከዓ እዚ ካብ ዝኸውን ሎሚ ሳልሳይ መዓልቲ እዩ ግናኸ ካባታትና ንመቓብር ኣንጊሄን ዝነበራ ገሊአን ኣንስቲ ዘገርም ነገር ረኣያ ስጋው ምሳናኻ ህያው ምዃኑ ዝነገርዎን ራእይ መላእኽቲ ከም ዝረኣያ መጽየን ነገራና ካባና ገለ ሰባት ናብ መቃብር ምስ ከዱ ከዓ ከምቲ እተን ኣንስቲ ዝበልኦ ኮይኑ ረኸብዎ ንዑ ግና ኣይረኣይዎን ንሱ ድማ ኣቱም ነቢያት ብዝተዛረብዎ ኩሉ ንምእማን ልቦም ዝደንጉየ ዓያሹ ክርስቶስ ነዚ ሓሳር መከራዚ ክቐበል እሞ ናብ ክብሩ ከኣቱ ናይ ግዲ ዶ ኣይኮነን በሎም ነቲ ብዛዕቡ ኣብ ኩሎም ጽሑፋት ዘሎ ካብ ሙሴን ኩሎም ነቢያትን ኣሒዙ ከዓ ክትርጉመሎም ጀመረ ናታ ዝኸድዋ ዝነበሩ ዓዲ ምስ ቀረቡ ከዓ ከም ዝሓልፍ መሰለ ንሳቶም ግና መሲህ እሞ ፀሓይ እውን ዓሪባ እያ እሞ ምሳና ሕደር ኢሎም ለመንዎ ንሱ ከዓ ምስኣቶም ክሓድር ኣተወ ኣብ ማኣዲ ምስኣቶም ምስ ተቐመጠ ድማ እንጌራ ኣልዒሉ ቆሪሱ ባሪኹ ሃቦም ሽዑ ዓይነ ልቦንኦም ተኸፍተ እሞ ኣለለይዎ ንሱ ግና ካብኣቶም ተሰወረ ንሓድ ሕዶም ከዓ እቲ ኣብ ማኣዲ ክዛረበን ኣብ መንገዲ ክዛረበናን እተን ጽሑፋት ክትርጉመልናን ከሎ ዶ ግዳ ልብና ይነደና ኣይነበረን ተባሃሉ በታ ሰዓት እቲኣ ተላዓይሎም ናብ ኢየሩሳሌም ተመልሱ ነቶም 11 ነቶም ምስኣቶም ዝነበሩን ድማ ተኣኪቦም ረኸብዎም ጎይታ ብሓቂ ተንሲ እዩ ንስምዖንካ ተራእይዎ ክብሉ ከዓ ጸንሕዎም እቶም ክልተ ድማ ኣብቲ መንገዲ ዝኾነን እንጌራ ምስ ቆረሰ ከዓ ከመይ ኢሎም ከም ዝረኣይዎን ዘለለይዎን ነገርዎም እዚ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ እዩ ቃል እግዚአብሔር ኣምላኽ ዝተመስገነ ይሁን እግዚአብሔር